صار الوقت عمتي، خلص الزعرنة خلص وقتها، صار لازم نرجع لأصلنا بقى مثل ما كنا، لازم نرجع أسود. إذا قتلنا وحبينا بنفس الوقت ما بيمشي الحال. أنا حبيتها من أول لحظة شفتها فيها. هي الصداقة اللي حكيت عنها يا حكير يا واطي، عم بتخطط من ورا ظهري. إذا بتفكر تلعب بالنار رح تحرق. عم خاف من الموت كثير وعم حسه كثير قريب مني. بتعرفي امتى بحس حالي عم موت؟ لما ما أحمي الناس اللي بحبها. رامو، ابتداء من 1 أغسطس على زي ألوان.